السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعي قناة نوال تي في شانيل. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم نقترح عليكم كيف ما كتشوفوا معايا وصفة ديال المكرونة او لي بات بالبيشاميل على طريقتي كيف ما كنديرهم في داري. نتمنى تبقاو معايا باش تعرفوا المقادير وطريقة التحضير. نحتاج ليهم بسم الله. هنا عندي جوج بصلات متوسطين مقطعين رقاقين كيف ما كتشوفوا، 4 كيلو ديال الكفته ديال البقري. ممكن تستعملوا اي نوع من اللحوم، يا الدجاج يا الكفته ديال لادان ديال الصدر مقطع او تونه اللي او الطون. جوج فصوص ديال الثوم محكوكين. ديجا هنا درت زيت العود تقريبا 3 معالق ديال زيت البلديه او زيت الزيتون. عندي هنا جزره محكوكه طحنتها في الطحان اللي كيفرم الخضر رقيقه كيف ما كتشوفوا، 3 حبات ديال القرعه وحبات الجزر. وعندي هنا نص كيلو ديال المكرونه هاد الشكل كيف ما كتشوفوا اللي ديجا سلقتها في الماء فيه الملحه والثومه، فص ديال الثوم مدقوق وورقه سيدنا موسى. دابا غنبداو في طريقه تحضير التوابل ديك نقولها لكم وانا كنحضر. عملت هنا البصله والكفته تشحروا كيف ما كتشوفوا. بعد ما تشحروا غنضيف لهم نصف ملعقه ديال السكنجبير، نصف ملعقه ديال الخرقوم او الكركم، شويه ديال الزعتر والزعتر اللي دائما حاضرين معايا، الملح حسب الذوق، شويه د الهريسه او الحار. انا بزاف كنعوضو فشي وصفات كنعوضو بالحار. نحركو هاد التوابل مع الخليط. نضيف الربيع، قزبور ومعدنوس، من بعد ما تشحروا مزيان ضفت لهم التوابل. غنضيف دابا خيزون قرعه محكوكين. انا الخل لي بات دائما كنحاول في اي وجبه ندخل الخضر على الوليدات نولفوهم ياكلوا الخضر. الخيز والقرعه ما فيهمش شي مذاق اللي هو مميز. وعاد هذا والجزر من الاحسن باش الا غنديروا لي بات بصلصه طماطم من الاحسن نديروا نحكوا معاهم نص جزره باش تحيد لينا الحموضه ديال كتنقصها بواحد نسبه كبيره. يا اما نحكوا نصف جزره باش نحيدوا الحموضه ديال الطماطم صلصه الطماطم، او نديروا راس معلقه ديال السكر سنيده. غنديهم نجيبهم ونخليهم يتشحروا مزيان حتى الخضره تحيد منها الماء اللي فيها. من بعد ما هذا تشربت مزيان هاد الخليط ديال الخضر والكفته اللي عندي، شتو مبقاش فيه الماء، غنضيف ليه صلصه الطماطم. انا هنا غندير جاهزه على حساب الرغبه. كاينه اللي كيبغي يكثر صلصه الطماطم، كاينه اللي لا انا ما غنكثرهاش بزاف حيت ديجا غندير حتى صلصه البيشاميل وعندي الخليط ديال هاد صلصه الطماطم فيه الخضر. صافي غنخليها شي 2 ولا 3 دقائق وغنطفي عليها. غندوز نحضر معاكم على بيد ما تشحرت هاد الخضره مزيان. غندوز نحضر معاكم صلصه البيشاميل. غندوز دابا نحضر صلصه البيشاميل. غنحتاج ليها عندي 3 معالق كبار ديال الزبده ما عامرينش،
انا بالنسبه للزبده كنديروها الذوب، ما كنضيفش ليها الطحين مباشره. الطحين باش ما يتكورش ليا كنخلطو مع شويه الحليب. هنا عندي 3 معالق ما عامرينش، كنخلطو مع شويه الحليب هو الاول، وعاد كنبقى نضيفو الزبده بشويه بشويه بحال هكا حتى ما يبقاوش دوك الكويرات، مابقاوش التكتلات، وكنبقى نضيفو الزبده بشويه بشويه من بعد ما كتذوب. كنحركو مع شويه الحليب، عاد كنضيف نصف لتر ديال نكمل نص لتر كامل. غنخلطو مابقاوش فيه الكويرات، غندوز نحضرها. من بعد ما دابت الزبده كيف ما كتشوفوا غنبدا نضيف الخليط ديال الحليب مع الطحين بشويه بشويه وانا كنخلط. نديرو على عافيه مهيله، غنبقى نخلط بحال هكا، ما نحبسش باش ما يهبطش ليا الطحين لتحت. غنضيف 2 ورقات ديال سيدنا موسى او ورق الغار، غنضيف الملح كيبقى على حساب الذوق، غنضيف الابزار، غنحك هنايا الكوزه، حكيت هنايا الكوزه وغنستمر في التخليط في التحريك حتى غيختار ليا الخليط ويعقد. غنضيف هنا 3 القطع ديال الجبن مثلث، شفتوا معايا الخليط بدا كيختار تيتكونوا فقاعات ويذوب هذاك الفرماج. غنضيف تقريبا 4 المعالق ديال القشده السائله ديال الطبخ. الا كانت عندكم ديروها، ما كانتش عندكم اكتفيو بهذا الشيء اللي درت انايا. كنطفي عليها وهي مازال سائله شويه، ما نخليوهاش تعقد بزاف حيت باقا غتعقد فاش ندخلوها مع لي باط الفران. غنطفي عليها بحال هكا. عندي هنا المول مدهون بالزبده اللي غندخل فيه لي باط الفران. غندير واحد الطبقه رقيقه ديال لاصوص بيشاميل على هذا الشكل. نديرها هي الاولى، غندير فوق منها لي باط. الا كان عندي الخاطر كنجلس زعما الا كان عندي الوقت كنصففها بحال هكا، نحطها مقاده ماشي باش يكون عندها شكل متجانس. الا ما كانش عندي الوقت كندير طبقه ديال لي باط وصافي كيف ما جا الشكل ديالها بحال هكا. من بعد ما قاديت نصف كميه لي باط غادي ندير واحد المقدار من لاصوص بيشاميل، ما نكثرش بزاف حيت الجزء الاكبر غنخليه باش نغطي لي باط من الفوق. دابا غادي ندير الخليط ديال الكفته هو اللي غيجي الوسط. دابا غندير طبقه ديال جبنه الموتزاريلا على حساب الكميه، كتبقى على حساب اللي عندكم في الدار واش كتبغيوه ولا لا. انا كندير وريتكم الطريقه اللي كندير. دابا غندير الطبقه ديال لي باط اللي باقا ليا هنا، النصف اللي الكميه اللي بقات كامله. من بعد ما قاديت لي باط الجزء اللي بقى، دابا غنصب
صلصه البيشاميل فوق منها. قلت لكم الجزء الاكبر ديال صلصه البيشاميل نخليوه باش نديروه من الفوق. شفتوا الصلصه كيفاش كتجي؟ قلت لكم كنخليها شويه سائله باش يسهل عليا انني نصب ميلا كانت نصبها فوق لي باط، حيت باقا تعقد في الفران. الا كانت عاقده بزاف ما غاديش تفرق بسهوله فوق منهم. وغندخلها الفرن اللي راني مسخناه من قبل على درجه حراره 180 تقريبا مده 15 دقيقه، غير يتجانسوا المكونات كاملين ويتنكهوا بلا صوص بيشاميل وصلصه ديال الطماطم والخضر والكفته. ونخرجها نرش فوق منها الفرomage ونعاود نرجعها 5 دقائق تقريبا يذوب الفرomage ونخرجها للتقديم. وهذه هي المعكرونه ديالي او لي بات في الفرن بالبيشاميل ولا صوص طوماط. جربوها على الطريقه ديالي، اكيد ان شاء الله غادي تعجبكم، خاصه بالنسبه للوليدات كتوجد دغيا، و الا دخلنا فيها الخضر تكون شويه صحيه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، تبارطاجيوه مع العائله والاصدقاء. وبالنسبه اللي كيزور القناه من اول مره ما تنساش تنخرط معنا وتفعل الجرس باش توصل بكل جديد. الى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.